السلام عليكم إخواني. في هذا الفيديو الجديد غادي نديرو فيه واحد التصحيح ديال واحد التمرين في الشابيتر ديال الطابلو دو فينونسمون، ونشوفو الطريقة ديال التعامل مع مثل هاد التمارين. أول حاجة في التمرين دائما كيعطيونا البيلون ديال لونتربريز لمدة عامين، بيلون ديال ان وبيلون ديال ان بلس ان. عندنا هنا الأكتيف وعندنا هنا الباسيف. وهنا لي زانفورماسيون كومبليمونتيغ اللي غيسهلو لنا باش نجاوبو على هاد التمرين. عندنا كيعطيونا الحوايج اللي بعنا، الحوايج اللي درنا لو رومبورسمون، سوا لي زومبران سوا لي بخي. عندنا هنا لي روبريز، عندنا لي دوتاسيون، عندنا هنا لي دوتاسيون او بروفيزيون، عندنا هنا لي دوتاسيون دو زامورتيسمون. باش نمروا للتصحيح ديال التمرين. اول حاجه كيقول لنا في التمرين، المهم كيقول لنا السؤال اللي هي بريزونتي لو طابلو دو فينونسمون. اول حاجه حنا خصنا نجاوبوا عليها، خصنا نقادو حيت طابلو دو فينونسمون كينقسم لجوج. كاين الشق الاولاني اللي هو طابلو دو سانتيز دي ماس دو بيلون. الشق الثاني هو طابلو دومبلوا اي ريسورس. الطابلو الاولاني اللي هو سانتيز دي ماس دو بيلون كان بريزونتي على الشكل التالي. كنشوفوا كل كلاس شحال هو التوتال ديالها. مثلا عندنا هنا فينونسمون بيرمانون، كنشوفوا شحال الكلاس شحال فيها كامله. مثلا الا مشينا لو بيلون ديال لونتربريز في ان، غادي نمشيو للفينونسمون بيرمانون اللي هو الكلاس واحد. الا جمع شحال كيساوي، اش غناخدو؟ كناخدو النت دائما. يعني اش غناخدو في سميتو في فينونسمون بيرمانون؟ خصنا غناخدو مليون وتسعمية ألف وسبعة اللي غناخدو، اللي هذا كيساوي هاد الشي كامل. هاد الشي كامل كناخدو هادو كاملين كنجمعوهم، هو اللي كيعطينا مليون وتسعمية وسبعة ألف. ولا نحطو في ان اللي هو 2008. فين ان بليس ان غادي نحطو هذا اللي حداه ديال 2009. هادشي كامل اللي جمعناه يعطينا جوج مليون تمنمية وربعة وتلاتين ألف ومية وثمانين. من بعد فاش كنحددو الفينونسمون بيرمانون غنحددو اكتيف ايموبيليزي. غنمشيو للكلاس ديال اكتيف ايموبيليزي اللي هو الكلاس دو. اش كنحسبو النت، ما كنحسبوش البغيت، كنحسبو النت. يعني غادي نحطو مليون وتسعمية وربعة وخمسين ألف وخمسمية 2009، وغنحطو مليون وستمية وخمسة وتسعين ألف في 2008. هاد مليون وتسعمية وربعة وخمسين ألف وخمسمية هي هادي زائد هادشي كامل، هادشي كامل هو اللي عطينا هذا. ما كنحطوش، كنعاودها، ما كنحطوش البغيت، كنحطو النت هو اللي كنحطو. من بعد كنحسبو غادي نحسبو الفون دو غولمون. الفون دو غولمون شنو هو القاعده ديال الفون دو غولمون في اس 4 فاش قرينا الدياغنوستيك فينونسيير؟ هي فينونسمون بيرمانون موان لاكتيف ايموبيليزي، هي اللي درنا هنا فينونسمون بيرمانون موان لاكتيف ايموبيليزي. مليون وتسعمية وسبعة ناقص مليون وستمية وخمسة وتسعين يعطينا 212. نفس الشيء بالنسبة لإن أ. إن واحد جوج مليون وثمنمية وربعة وثلاثين ومية وثمانين ناقص مليون وتسعمية وربعة وخمسين ألف وخمسمية يعطينا 877 ألف وستمية وثمانين. من بعد غنمشيو للأكتيف سيركيلون. أكتيف سيركيلون يعني كلاس تروا. نفس الشيء غادي نمشيو غادي نحسبو ديال 2009، ديال 2009 ها هي، ونحسبو ديال 2008 ها هي. هذه زائد هذه زائد هذه زائد هذه زائد هذه زائد هذه على 455 ألف. نفس الشيء بالنسبة لهذه. هاد مليون وميتين هي 250 زائد 300 ألف زائد 320 ألف زائد 140 ألف زائد 120 ألف زائد 70 ألف، هو اللي عطانا مليون وميتين ألف. من بعد كنمشيو للباسيف سيركيلون اللي هو الكلاس 4. غنمشيو غادي نحطو التوتال ديالهم نفس الشيء عاوتاني. غادي نحطو 530,320 اللي هو هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا، ونحطو 298,000 2800 اللي هو زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا. صافي هو اللي غنحطو هنا 2008 هنا و 2009 هنا. عاوتاني البيزوان دو فون دو غولمون
اللي هو اشنو اكتيف سيركيلو مو باسيف سيركيلو، يعني 455,000 ناقص 298,000 نحطو هنا مليون و200,000 ناقص 530,000 و 320,000 و 320 نحطو هنا. بعد غنمشيو للتريزوري نيت اللي هو في القاعدة نورمالمون القاعدة اللي كنتكلم فيك شنو هو التريزوري نيت كيمكن نحسبهم بجوج طرق. يمكن نديرو تريزوري اكتيف ناقص تريزوري باسيف، ولا غنديرو فون دو غولمون ناقص البوزوان دو فون دو غولمون، يعني غنديرو 212,000 ناقص 157,000 عطينا 55,000، نديرو 279,680 ناقص 669,680 عطينا 210. من بعد كنمشيو للفارياسيون. الفارياسيون كتقسم لجوج، امبلوا و ريسورس. اش كنديرو في الفارياسيون؟ الفارياسيون هي ان بلس ان موان ان، كنديرو ان بلس ان ناقص ان. الا كانت ان بلس ان ناقص ان بوزيتيف كنحطوه في الريسورس، هادشي اللي متعلق بالفينونسمون بيرمانون. الا كان بوزيتيف كنحطوه في الريسورس. مثلا دابا درنا 2,834,180 ناقص 1,907,000 غنلقاو 927,180 غنحطوه في الريسورس. القاعدة كيفاش كنحددو هذا؟ كيقول لك إلا طلع الباسيف راه ريسورس. إلا طلع الباسيف هنا راه عندنا 109 طلع جوج المليون، يعني راه ريسورس لينا، داكشي علاش حطينا هنا. العكس بالنسبة للأكتيف، أكتيف عندنا هنا 1,695,000 طلع لمليون و954 راه أمبلوا، يعني حنا بحال إلا غادي نحطو شي حاجة، يعني 259,500 كأمبلوا. يعني دابا القاعدة بصفة عامة شنو هي؟ إلا الأكتيف أكتيف كامل إلا طلع كنحطوه في لومبلوا، بحال دابا هنا عندنا هنا 1,600 طلع لمليون و900 نحطوه في لومبلوا. إلا نزل مثلا كون عندنا هنا 1,600,000 وكانت عندنا هنا 1,500,000 غنزل، يعني خصنا نحطوه في الريسورس نورمالمون. إلا نزل كنحطوه في الريسورس، هادشي في الأكتيف. إلا نزل كنحطوه في الريسورس، إلا طلع كنحطوه في لومبلوا. يعني غنديرو هادي ناقص هادي غنحطوها في لومبلوا. الفون دو غولمون كيمشي بنفس البرانسيب ديال الباسيف. إلا شفنا القاعدة راه الباسيف فينانسمون بيرمانون هو الباسيف ناقص اكتيف موبيليزي هو الاكتيف، يعني غيمشي بنفس البرانسيب ديال الاولانيه اللي كتكون بلوس. هنا نديرو هادي ناقص هادي نفس البرانسيب باش يمشي، يعني الفون دو غولمون إلا طلع حنا إلا شتينا مزيان راه عندنا 200 طلع ل 600 طلع ل 800، يعني راه طلع، يعني غيكون في الريسورس. نفس الشيء اللي شفنا هنا لاكتيف، ها هو عطينا اكتيف سيركيلو، ها هو راه طلع حطيناه في لومبلو. هاد الباسيف ها هو عاوتاني راه طلع هنا، حطيناه عاوتاني سميتو في الريسورس. باسيف سيركيلو. بوزوان دو فون دو غولمون كيمشي بنفس البرانسيب ديال اكتيف، يعني هنا كانت عندنا 100 طلعت ل 600، يعني الفرق بيناتهم غنحطوه في لومبلو حداش طلع. تريزوري نيت عندنا 55,000 ولات عندنا 210، عندو حتى هو نفس البرانسيب ديال لومبلوا، يعني طلع بشحال 155 غنحطو 155. من بعد فاش كنقادو هاد الطابلو ديال سانتيز دي ماس دو بيلون كنمشيو كنقادو لي طابلو اللي متعلقين بليزيتيك. يعني اش كنقصدو بليزيتيك؟ يعني طابلو ديال الموبيليزاسيون، طابلو ديال لامورتيسمون، طابلو ديال البروفيزيون، هما كنقصدو بليزيتيك. اول قبل قبل اول طابلو اللي غادي نحددو هو الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون. كنحددو لي زيموبيليزاسيون كاملين اللي عندنا البيلو كنحددوهم هنا كنحطوهم هنا. الا مشينا للبيلو مثلا غنشوفو لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا الفخي بريليمينير، عندنا فون دو كوميرس، عندنا لي تيران، عندنا الكونستركسيون، عندنا لانستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج، عندنا ماتريال ترونسبور،
وعندنا هنا البخي ما نعتبروهش ايموبيليزاسيون، دابا نشوفو فين نحطوه. وعندنا لي تيتخ دو بارتيسيباسيون، هادو كاملين كنعتبروهم كايموبيليزاسيون. غادي نحطو الطابلو هذا ديال ليزيموبيليزاسيون. الطابلو ديال ليزيموبيليزاسيون كيكون بالبغيت كامل، وكنقادو بالبغيت كامل. يعني هادو كاملين من جبناهم، هادو كاملين من جبناهم، هاد 20,000 و80,000 و280,000 و400,000 و800,000 و500,000 و150,000 جبناهم من هنا. إلا جينا ديال 2008 هما متعلقين ان متعلقين ب 2008. 2008 عندنا هنا، هذا اللي عطاونا هنا في 2008 عطاونا غير النت، ولكن كل واحد حدا واحد الاشاره، ما عطاوناش هما البغيت. حيت اش كيساوي البغيت؟ النت هو البغيت موان لامورتيسمون. يعني 12,000 راه نقصنا منها لامورتيسمون. الا جينا لهاد هادي يشاور لنا، غنمشيو نلقاو قال لك الفالور دونطري هي 20,000. يعني الفالور البغيت ديال هاد 12,000 هو 20,000. هو اللي يجي الى جينا للطابلو ديال ليزيموبيليزاسيون غنلقاو هو 20,000. نفس الشيء بالنسبه للثانيه. إلا جينا لهنا نلقاو 80,000 هي نفس، يعني 80,000. هنا نلقاو 252,000 في النت، لكن هنا عندنا في البغيت 280. ها هي في الثالثة في لي تيران. مشينا لي تيران غادي نلقاو 280,000. نفس الشيء بالنسبة للآخرين كاملين، هما هادو اللي حطينا هنا، باش هادو هما البغيت، هما الفالور دوريجين. باش قلنا هنا النت هذا اللي كاين هنا في 108 اش كيساوي النت؟ هو البغيت موان لامورتيسمون. من بعد باش كنديرو ديال 2008 خصنا نديرو ديال 2009. خصنا نديرو ديال 2009 هو هذا. ديال 2009 غناخدو البغيت نيشان عندنا في البيرو كامل. عندنا هاد 30,000 وهادشي كامل عندنا في البيرو، هما هادو اللي عندنا، اللي عندنا هنا، هما هادو اللي عندنا هنا. عطاونا البغيت هنا، ها هو البغيت. نقصنا منه لامورتيسمون راه يعطينا النت. إلا درنا 30,000 ناقص 14,000 راه هو 16,000. يعني ناخدو هذا كامل ونحطوه. هو اللي حطينا سميتو في ان بليس ان، هو اللي حطينا في هذا 2009، هو اللي حطينا هنا. من بعد خصنا نعمر هاد لوغمونطاسيون و ديمينيسيون. لوغمونطاسيون اش كنقصدو بلوغمونطاسيون؟ بما انه طابلو ديزيموبيليزاسيون، يعني لوغمونطاسيون هو لاكيزيسيون، هي شي حاجه دخلت عندنا جديده. يعني اي حاجه شريناها راه كتعتبر اوغمونطاسيون. يعني هنا هادو اللي كاينين هنا، هاد لوغمونطاسيون يعني هادشي كامل دخل عندنا جديد في لونتربريز. الديمينيسيون يعني داكشي اللي تباع. غادي نمشيو لي فخي بريليمينير، غادي نلقاو نمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. نمشي لي زانفورماسيون كومبليمونتير ما عندنا حتى حاجه ما تباعت، حتى حاجه ما عندنا في لي فخي بريليمينير ما بعنا. عندنا اللي بعنا عندنا لانستالاسيون تكنيك و ماتيريال ترونسبور و تيتر دو بارتيسيباسيون. يعني اش غادي نديرو باش نلقاو ليكيليبر؟ حيتاش عندنا شنو باش من البرانسيب باش كيتمشى هاد الطابلو ديال الموبيليزاسيون. البغيت ديال ان زائد لوغمونطاسيون كيساوي الديمينيسيون زائد البغيت. يعني 20,000 زائد 10,000 كتساوي لنا 30,000 زائد زيرو. ما عندنا والو هنا زائد زيرو. يعني يكون عندنا شي حاجه هنا خصها يكون هادي زائد هادي كتساوي هادي زائد هادي. يعني 20,000 زائد 10,000 يساوي هادي زائد هادي، يعني 30,000. عندنا حنا هادي وعندنا هادي، يعني باش نلقاو هاد لوغمونطاسيون نديرو 30,000 ناقص 20,000 تعطينا 10,000. نفس الشيء بالنسبة للثانية، 100,000 ناقص 80,000 تعطينا 20,000. 88,000 ناقص 280,000 تعطينا 10,000. تعطينا 10,000 ماشي 100,000، تعطينا 10,000. 100,000 عفوا، 380 ناقص 280، 70,000 ناقص 700,000 ناقص 400,000 تعطينا 300,000. من بعد هاد الثلاثه هادو راه كاين عندنا واحد بعنا واحد ثلاثه ديزيموبيليزاسيون اللي سينا لي زانفورماسيون كومبليمونتير. الا خصنا نردو البال لي زانفورماسيون كومبليمونتير واش كاين عندنا شي بيع. بما انه عندنا هنا عندنا ثلاثه ديال لي ديزيموبيليزاسيون اللي بعنا. عندنا لانستالاسيون تكنيك، عندنا ماتيريال ترونسبور، وعندنا لي دو بارتيسيباسيون. قال لك لانستالاسيون تكنيك اكي بور 140,000 وبعناها 97,000. اش كنديرو في الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون؟
كنديرو الثمن باش تباع، باش تشرى في الاول. الفالور دوريجين باش تدخل عندنا لونتربريز هو اللي كنديرو. يعني حنا عندنا في زانفورماسيون قلنا شريناه، فاش دخل عندنا لونتربريز شريناه ب 140,000، يعني 140 باش غيخرج عندنا من الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون. داكشي اللي درنا هنا. إلا جينا درنا 660,000 زائد 140,000 راه هي 800,000. هذاك الشيء علاش ما درنا والو هنا. باش قلنا هذا زائد هذا خصو يكون كيساوي هذا زائد هذا. من بعد بعنا عاوتاني واحد الماتيريال ترونسبور. إلا جينا ليزانفورماسيون عندنا واحد الماتيريال ترونسبور شريناه 90,000 وبعناه 62,000. ما غاديش نجيو نديرو 62,000 في داك الطابلو، لا كنديرو بالفالور دوريجين باش دخل عندنا في الاول. يعني حنا دخل عندنا في الاول 90,000، ولكن هنا حنا بعناه هي 62,000. يعني خصنا نديرو 90,000 باش دخل عندنا. هنا غنديرو 90,000 باش يدخل، يعني 90,000 اللي غادي نديرو في الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون. يعني غنديرو 90,000 هو لا يكون في الديمينيسيون. دابا خصنا نشوفو واش كاين ليكيليبر، واش 540 زائد 90,000 كتساوي لنا 500. لا، يعني باش نلقاو هاد لوغمونطاسيون اش غنديرو؟ غنديرو 54، غنديرو 540 زائد 90,000 ناقص هادي ناقص 500 غادي تعطينا شحال؟ غتعطينا إلا ناقصنا 500 غتعطينا 130. باش قلنا خصنا يكون الديمينيسيون زائد البغوت ديال ان بلس 1 كيساوي لنا لوغمونطاسيون زائد البغوت الاولاني. من بعد كنمشيو نتخدم لو بارتيسيباسيون. قال لك شريناها هاد لي تدخل بارتيسيباسيون في الاول باش دخلوا عندنا لونتربريز شريناهم ب 40,000 وبعناهم دابا ب 59,000. حنا ما كيهمناش شحال باش بعناهم، ما كيهمناش شحال باش دخلوا عندنا لونتربريز، دخلوا عندنا ب 40,000. يعني خصنا نديرو البري ديال فاش شريناه في الاول، بري دونطري لونتربريز شحال باش دخل عندنا فالور دونطري هي اللي درنا هنا 40,000. غنشوفو نفس الشيء عاوتاني، واش 170,000 زائد 40,000 كتساوي لنا 150؟ لا، يعني باش نلقاو هاد لوغمونطاسيون غنديرو 170 زائد 40,000، غنديرو 170 زائد 40,000 ناقص 150 عطينا 60 صافي. من بعد المهم التوتال ما كيهمش، المهم باش يكون التاكد واش يكون ليكيليبر. يعني خصنا هادشي اللي لقيناه هنا هذا زائد هذا خصو يكون كيساوي هذا زائد هذا. هادشي كامل غنجمعوه يعطينا 2,230,000. هادشي كامل غنجمعوه يعطينا 620,000. هادشي كامل غنجمعوه يعطينا 270,000. هادشي كامل غنجمعوه يعطينا 2,580,000. دابا تاكدوا واش سميتو صحيح. غادي نديرو هذا زائد هذا خصو يساوي لنا هذا زائد هذا. من بعد فاش درنا الطابلو ديال الموبيليزاسيون غنمشيو للطابلو ديال لامورتيسمون. الطابلو ديال لامورتيسمون منين غادي نلقاو هادشي؟ فاش غنلقاو فين نلقاو هادشي؟ غادي نمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير باش نلقاو هاد الاولاني هذا. غنمشي لي زانفورماسيون كومبليمونتير عطانا قال لك سميتو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. عندنا لي سميتو عندنا لا ماشي في لي زانفورماسيون كومبليمونتير ديال القلب. غادي نمشيو لهنا. قلنا باش نلقاو عندنا 2000 عندنا هنا نيتنا عندنا 2008. ها هو اللي بغيت عطاوه لنا هنا. باش نلقاو لامورتيسمون شحال كيساوي؟ يعني اش غنديرو؟ غنديرو البغوت ناقص لامورتيسمون. يعني باش نلقاو لامورتيسمون ديال الفري بريليمينير اش غنديرو؟ 20,000 ناقص 12,000. إلا جينا هي اللي كاينه هنا. 20,000 ناقص 12,000 شحال كتساوي؟ هي 8,000. ها هي في الطابلو ديال لي زيموبيل وديال لامورتيسمون هي 8,000. غنمشيو للثانيه اللي هي كونستركسيون. إلا مشينا لي كونستركسيون اللي هي هادي هي 360,000 يعني دي. إلا مشينا للدي الفالور دوريجين ديال الدي شحال باش دخلات؟ 400. إلا درنا 400 جبنا كالكوليتر درنا 400 ناقص 336 هي غتعطينا 64,000. إلا مشينا للطابلو ديال لامورتيسمون غنلقاو 64,000. ها هي 64,000. مشى عاوتاني لانستالاسيون تكنيك. لانستالاسيون تكنيك غنمشيو لانستالاسيون تكنيك اللي هي 500. ها هي هذا النيت يعني
غنمشيو ل قال لك الفالور دوريجين ديال هي 800، يعني 800 ناقص 500 هي 300. هادشي اللي غنلقاو ملي مشينا للطابلو ديال السميتو ديال الامورتسمون غنلقاو 300. من بعد غنمشيو للماتيريال ترونسبور، حتى هي نفس الشيء نفس الشيء. حيت دابا هنا عوض يعطيو لنا واحد الكولون خاص بالامورتيسمون والكولون خاص بالبروت، داروا لنا هاد العمليه هادي باش هما يسهلوا باش يصغروا المساحه ديال التمرين. نمشيو للماتيريال ترونسبور، عندنا 275 الف في النت، وعندنا اف عندنا الفالور دوريجين هي 500، يعني 500 ناقص 275 غنديرو 500 ناقص 275 تعطيني 225 في لامورتيسمون. إلا مشينا غادي نلقاو 225 كاينة ما فيهاش شكاية 225. من بعد غادي نمشيو هادو راه عطاوه لنا في البيلو اصلا واجدين، هادو ديال ان بلس ان يعني ديال 2009. غنمشيو للبيلو ديال 2009 غادي نلقاوهم موجود كاين، ها هما هادو اللي كاينين هنا، ها هما هادو لي زامورتيسمون اللي متعلقين بالزيموبيليزاسيون. 14000 44000 87000 322500 270000 هما اللي عندنا هنا. عاوتاني هادو ديال لوغمونطاسيون ديال الديمينيسيون منين غنجيبو هادو ديال الديمينيسيون غنجيبوهم من لي زيموبيليزاسيون اللي تباعو. يعني شحال كان الكوميل دامورتيسمون اللحظه فاش بعنا شحال بعنا حنا؟ بعنا 3، ولكن واحد راه ما كيكونش عليه لي زامورتيسمون اللي هو تيدخل بارتيسيباسيون، ما كنديرش عليه زامورتيسمون. الا عقلنا في اس 2 فاش قرانا الكودابيليتي جينيرال ما كنديروش سميتو ما كنديروش لامورتيسمون على تيدخل بارتيسيباسيون، كيكون عندهم بروفيزيون اللي كنديرو عليهم. يعني بعنا 3 ديال لي زيموبيليزاسيون، بعنا هذا لانستالاسيون تكنيك، بعنا ماتيريال ترونسبور، يعني بعنا جوج ديال لي زيموبيليزاسيون اللي بعنا اللي سميتو 140000 و 90000. شحال سميتو شحال كيسواو سميتو ديال ديك الكميه دامورتيسمون ديالهم ديك اللحظه فاش بعناهم. قلنا بعنا واحد جوج اللي بعنا 3 اللي بعنا، ولكن الثالث راه ما كنديرش عليه لي زامورتيسمون. يعني بعنا واحد 140 وبعنا الاخر زعما بعنا ب 97 والاخر 62 ألف، ولكن دخلوا عندنا ب 140 باش دخلوا لنا في الاول لونتربريز. ولكن هنا ما عندناش شي معلومه على لامورتيسمون، صعيب نعرفوا لامورتيسمون، مستحيل كاع باش نعرفوا لامورتيسمون، مستحيل نعرفوا باش ما عندناش شي معلومه اخرى، ما عندناش شي معلومه اللي متعلقه باش نحسبوا لامورتيسمون ديال هادو. ولكن عندنا واحد المعلومه ديال لي دوتاسيون زامورتيسمون اللي كان في 2009. يعني هما عطاونا هادوك لي زوغمونطاسيون، عندنا هنا عطاونا لي زوغمونطاسيون اللي هما عندنا هادو، يعني هادو راه دغيا نجبدوهم. بما ان عندنا هادو كاملين راه هادو دغيا نجبدوهم. عطاونا في زانفورماسيون اللي هما هادو 6000 14000 68000 94500 هما اللي عندنا. يعني الا درنا 8000 زائد 6000 هو 14000، 64000 زائد 14000 هو 78000، 300 زائد 68 واش هي 322500؟ لا، يعني داكشي اللي بقى هو لامورتيسمون داكشي اللي تباع، هو الكمية لامورتيسمون داكشي اللي تباع. يعني هذا هو الكمية لامورتيسمون ديال داك اللي بعنا، وهذا هو الكمية لامورتيسمون ديال اللي بعنا. من بعد غادي نمشيو للطابلو ديال البروفيزيون. الطابلو ديال البروفيزيون عندنا لي بروفيزيون، عندنا بروفيزيون بور ريسك اي شارج، عندنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيران، عندنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون. شتي قلنا ما كيكونش عليه زعما كيكون عليه لي بروفيزيون كيكون. الا مشينا نفس الشيء عاوتاني غادي نمشيو باش نلقاو هادو ديال ان ديال 2008. غنمشيو الاولاني بروفيزيون ديبريسياسيون بور ريسك اي شارج. يعني باش غنلقاو هذا غنلقاوه في الكلاس واحد اللي هو هنا 35000 فهمتوا. بروفيزيون ديورابل بور ريسك اي شارج 35000 هو اللي جينا حطينا. كنجيو كنحطوه
2008 ها هو اللي كاين هنا. من بعد بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيغان، فين غنلقاو البيلو، غنمشيو لان 2008 قلنا هادو لي نيت وهادو لي بروت، نمشيو لي تيغان. عندنا في تيغان 252 252 ألف، وعندنا في البروت ديالو هو 280، هنا نديرو 280 ناقص 252 ألف فكيساوي هو 120. هما اللي غادي نلقاو إلا مشينا رجعنا لهداك الطابلو ديال لي بروفيزيون غنلقاوش 120 ألف. هاهي 120 ألف. هذا ديال لي تيران ديال لي تيغ بارتيسيباسيون 30 ألف. نفس الشيء، نفس القاعدة، نفس السيستيم باش كنخدمو في التمارين كاملين. نمشيو تيدخلو بارتيسيباسيون، عندنا في النيت 120 ألف، وعندنا في البغيت 150. يعني نديرو 150 ناقص 120 يعني شحال؟ يعني 30 ألف. هو اللي غنلقاو في الطابلو ديال البروفيزيون، ها هو 30 ألف. هادو ديال هنا راه غنلقاوهم في البيلون موجودين، عطاوهم لنا كاينين. غادي نمشيو ديال الأولاني ديال كلاس 1 ها هو 39 ألف. من بعد غنمشيو ديال لي تيغان وديال بارتيسيباسيون، عندنا هنا 44 ألف، وعندنا هنا 37 ألف. يعني هما اللي كاينين لنا هنا 44 ألف و 37 ألف باينة. من بعد غادي نمشيو لي زوغمونطاسيون و ديمينيسيون. شوفوا واش هاد في زانفورماسيون كومبليمونتير، واش عندنا شي زانفورماسيون اللي غينفعونا باش نعمرو هاد لي زوغمونطاسيون و ديمينيسيون. غادي نمشيو نلهاهم، عطاوهم لنا لي زوغمونطاسيون ديال بروفيزيون. عندنا 16000 لي تيغان، يعني فاش غادي نديرو 16000 نديرو في لوغمونطاسيون. اش قال لك هما اللي كونستاتينا في 2009 كونستاتينا 16000 ديال لي بروفيزيون، يعني هما اللي غيكون في لي زوغمونطاسيون ديال الطابلو ديال البروفيزيون اللي هي 16000 لي تيغان. نمشي عاد لي زانفورماسيون، ها هي عندنا 45000 في لي تيتر بارتيسيباسيون، وعندنا 20000 بور لي ريسكي شارج. يعني كاينين عندنا 20000 ولا 45000. كنديرو حتى نفس القاعدة، واش 35000 زائد 20000 هي 39000؟ لا، يعني غندير 35000 زائد 20000 ناقص 39000 هي 16000. هذا هو الغوبريز يعني. من بعد غندير 28000 ناقص 16000 هو 44000 مساوي، يعني ما عندناش هذا الغوبريز فعلي. من بعد غندير 30000 زائد 45000 واش هي 37000؟ لا، يعني الغوبريز شحال كيساوي؟ هو 30000 زائد 45 ناقص 37 يعطينا الغوبريز هو 38000. نفس الشيء، هذا الشيء كامل هذا 93، هذا زائد هذا يعطينا 83، هذا زائد هذا يعطينا 54، هذا زائد هذا يعطينا 120000. هذا 120 زائد 54 راه كيساوي لنا 81 زائد 93. إلا حسبنا راه يعطينا مساوي. من بعد غادي نمشيو للطابلو د كريونسي ديت. كريونسي ديت كيكون فيه المهم داكشي اللي كنتسالو للناس ولا داكشي اللي كتسنى البنكة مثلا لي زونبخان. مثلا عندنا جوج، عندنا لي بخي وعندنا لي زونبخان. لي بخي هما داكشي اللي سلفنا للناس، بخي زونبيزاسيون داكشي اللي سلفنا للناس، وعندنا لونبخان اوبليغاتوار داكشي لونبخان اللي جدينا من لابنك. هادو راه كاين عندنا في البيلو. إلا مشينا للبيلو هذا غنلقاوه في كلاس 2، هذا غنلقاوه في كلاس 1. إلا مشينا للبيلو غنلقاوه، ها هو مشينا لكلاس 1 غنلقاو بخي. عندنا 140 في 2009 وعندنا 120. وهو اللي غنلقاو في الطابلو اللي حطيناهم كاينين موجودين هنا. الطابلو ديال لي كريونس هي 120 في 800 و 140 ديال 2009. من بعد غنمشيو ديال كلاس 1 نشوفو لونبخان شحال عندنا في لونبخان. عندنا 620 في 2009 وعندنا 400,000 في 2008 اللي هو هذا، ها هو 400,000 620. لوغمونطاسيون و ديمينيسيون كيحكم عليهم لي زانفورماسيون كومبليمونتير. ديك لي زانفورماسيون كومبليمونتير درنا واحد الغومبورسمون ديال لي زونبخان 80,000 وعندنا واحد ديال البخي ديال 30,000. يعني بما ان عندنا واحد الغومبورسمون ديال 300,000
عندنا واحد بليزون فورماسيون. اولا قبل الا ما عندناش شي حاجه متعلقه بلي بخي ولوزون بخان لي زانفورماسيون كومبليمونتير، اش كنديرو هذا. مثلا عندنا هنا 140,000 كل ما عندنا شي زانفورماسيون، يعني هاد الجوج هادو ما غاديش يكونوا زعما ما عندناش شي زانفورماسيون باينه. يعني عطاونا غير 140,000 120 وسكتو. كيفاش غادي نتعاملوا معاه؟ غادي نديرو 140 ناقص 120 شحال كيساوي؟ هي 20,000. باش يكون ليكيليبر بين هذا زائد هذا خصو يكون يساوي هذا زائد هذا. باش يكون ليكيليبر خصنا نزيدوها هنا، نديرو 120 زائد 20,000 هي 140. هادشي باش غير يكون ليكيليبر. ولكن بما ان عطاونا لي زانفورماسيون هنا هما اللي يحددوا لنا كيفاش غادي نتعاملوا مع التمرين. قال لك درنا واحد لو رومبورسمون دي زونبخان، درنا واحد لو رومبورسمون يعني بحال الا ردينا الناس الفلوس ديالهم. يعني ردينا 80,000 ورجعت لنا واحد 30,000. هي اللي درناها. جينا للتمرين ها هي. لما درنا واحد رومبورسمون يعني غيكون ديمينيسيون في لومبخان، يكون واحد ديمينيسيون في لي زومبخان. يعني واش 620,000 زائد 80,000 واش هي 400؟ لا، يعني عندنا واحد لوغمونطاسيون. يعني عاوتاني شدينا واحد لومبخان جديد اللي كيساوي 300,000. هنا شدينا واحد لومبخان كيساوي 300,000 خلصنا واحد لومبخان اللي كيساوي 80,000. نفس الشيء بالنسبه لي بخي. قال لك راه عندنا داروا لنا واحد الغومبورسمون ديال 30,000، يعني الناس ردوا لنا واحد 30,000. يعني الا ردوا لنا واحد 30,000 يعني غيكون واحد ديمينيسيون. باش نلقاو لوغمونطاسيون يعني غنديرو 140 زائد 30,000 ناقص 120 يعطينا 50. من بعد فاش كنحددو هذا خصنا نحددو واش خصنا نحددو اللي بقى لنا. خصنا نحددو الكاف. باش نحددو الكاف خصنا نحددو الديفيدون. باش نحددو الديفيدون كنديرو واحد الجدول صغير باش يبين لنا سميتو، باش نعرفو شحال بالضبط ديال الديفيدون اللي درنا. باش نحددو الديفيدون يعني منين غيجينا داك الديفيدون، يعني خصنا نريبارتيو الريزولطا ديال 2008 خصها نديستريبيوها. خصنا نفرقوها على المهم على الشركاء اللي عندنا. من بين الشركاء خصنا نفرقوها على كاين بزاف ديال اللي كيتدخلوا في داك الريزولطا. منهم هذوك اللي مشاركين في الراس مال ديال الشركه اللي غيتفرقوا على شكل ديفيدون. باش نحسبوا لي ديفيدون كاين واحد القاعده اللي كيقول لك الريزولطا ديال 2008 زائد الغوبور ان نوفو. الا جينا البيلون ديال كلاس 1 غادي نلقاوهم واضحين مزيان. يعني 2008 الريزولطا ديال 2008 فين هي عندنا في البيلون؟ هنا هي هادي 136,800 هي اللي غنفرقوا، هذه انا نفرقوا زائد 2000. هذه قاعده كنديروا الريزولطا ديال 2008 زائد غوبور ان نوفو هو 138,800. الريزولطا كنفرقوا يا اما كنعطيوها الشركاء اللي عندنا في لونتربريز، يا اما كنديروها في لي غيزير. وداك الشيء اللي بقى كيكون في الغوبور ان نوفو ديال العام الجاي عاوتاني. يعني الا مشينا للبيلون كنشوفوا بان مثلا عندنا لي غيزير، هما لي غيزير ليغال، عندنا لي غيزير اوتر غيزير. هاد الجوج هادو مكيتزادوش بحتى ريسورس اخر من غير داكشي اللي كنفرقوا ديال الريزولطا، هو الوحيد باش كيتزادوا. يعني الا لقينا اوغمونطاسيون من 36,000 ل 42,840 عرف بانه راه جاتنا هذه من الريزولطا اللي ديستريبينا ديال العام اللي قبل. يعني هاد الريزولطا هادي هي اللي خلات هذا يطلع من 36 ل 42، خلات هذا يطلع من 62 ل 115. ما كاينش شي حاجه اخرى كنحطوها في لي غازاف باش كنطلعوا لي غازاف من غير الريزولطا ديال التفرقات. داكشي اللي درناه. باش نلقاو الديفيدون سميتو، باش نلقاو الديفيدون اش كنديرو؟ نديرو 136,800 زائد 2000 هي 138,800 ناقص 650 ناقص 53,140 ناقص 3000 هو يعطينا 75,820. راه هي اللي درنا قبيله لي ريزيرف اللي قالها هي درنا عندنا في 2009 عندنا 42,800 وعندنا في 2008 36,000 درنا 42,800
و40 ناقص 36000 هنا عاوتاني 115140 ديال 2009 ناقص 60000 ديال 2008. اللي بعد درنا ديال غوبور انوفو اصلا راه عندنا عطانا علاش حتى الريزولطا راه الا بقات شي حاجه كنحطوها في غوبور انوفو ديال العام الجاي هو اللي حطينا اللي كاين اللي عندنا هنا. لان هاد الريزولطا هادي كيمشي شي حاجه للغزاو شي حاجه كتمشي لاوتر غزاو وداك شي حاجه كنحطوها في غوبور انوفو وداك الشيء اللي بقى هو اللي كنفرقو. غير الا كان عندنا شي حاجه اخرى كيقولوها لنا في التمرين هي اللي درنا دابا الى جينا لهنا الى لاحظنا مزيان راه هي اللي درنا في هذا الجدول هذا درنا 136800 زائد الغوبو انوفو ديال داك 2008 حتى هو كيتزاد ناقص الفرق بين الغزال ديال 2009 مع 2008 اللي هي 6800 مع اوت غزال عطينا الفرق بين 2009 و 2008 هي 53 ناقص 3000 بغينا 75820 هادو هما لي ديفيدون اللي غنفرقو. من بعد كنحدو الكاف اللي كنا قرينا في اس 3 اس 4 في جيستيون فينونسيير في الدياغنوستيك فينونسيير خدموا بميثود اديتيف ميثود اللي معترف بها بلون كونطابل ماروكان اللي كنبداو بالريزولطا نيت. الريزولطا نيت ديال 2009 اللي هي 258200 اللي جبناها من البيلون اللي كاينه في البيلون ها هي 258200. من بعد كنديرو دوتاسيون زامورتيسمون اي بروفيزيون. منين كنجيبو هاد لي دوتاسيون و بروفيزيون داكشي علاش قلنا لي زيتيك مهمين بزاف مهمين باش هنا باش غادي يبان لك القيمه ديال لي زيتيك حيت هنا كناخدو كنحطو نيشان 182500 هي ليزوغمونطاسيون ديال لامورتيسمون هي هادي ليزوغمونطاسيون كنجيو نحطوها كامله كنزيدو ليها لوغمونطاسيون ديال البروفيزيون هي هادي 81000 هو اللي كنحطو في الاسم هي 182500 زائد 81 هو اللي كنحطو في الدوتاسيون زامورتيسمون ديال البروفيزيون. من بعد كنزيدو الفينا اش كتساوي شنو هي الفينا زيموبيليزاسيون سي دي. الفينا هي شحال هي القيمه بحال نقول القيمه الحقيقيه ديال الزيموبيليزاسيون اللي بعنا. مثلا حنا شحال بعنا الزيموبيليزاسيون بعنا 3 بعنا ديال لي زيموبيليزاسيون اللي بعنا لي جينيزون اوتر انفورماسيون بعنا 3 بعنا هذا وهذا بعنا ب 97000 وبعنا الاخر 62000 وبعنا الاخر 55000 ولكن القيمه الحقيقيه ديالهم ما كيساويش هذا الشيء. اش كيساوي من الفالور دوريجين باش دخل هنا ناقص الكيميول دامورتيسمون هو اللي داكشي اللي كيساوي يعني بالضبط اش من الطابلوات اللي غنمشيو نيشان الا بغينا نجبدو هاد الفينا باش نمشيو لهم نيشان نجبدو الفينا غنمشيو لهاد الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون يعني غادي ناخدو اش 270000 ناخدو 270000 ناقص غادي نقصو هادو ديال زامورتيسمون وغنقصو الديمينيسيون ديال الطابلو ديال زامورتيسمون ناقص 95000 يعني باش نلقاو فين ا اش كناخدو جوج طابلوات اللي هو نديرو طابلو ديمينيسيون ديال الطابلو ديال زيموبيليزاسيون 270000 ناقص الديمينيسيون ديال الطابلو ديال زامورتيسمون ناقص 95000 هما اللي عندنا 270000 ناقص 95000 هو يعطيني 175,000 علاش قلنا لي زيتيك راه مهمين. دابا انا نبقى ناخذ ونحطو من بعد كنمشيو للغوبري سيغ امورتيسمون اي بروفيزيون اللي هي فين غنلقاوها اش من طابلو فاش غنلقاوها في الطابلو ديال البروفيزيون. نمشيو للطابلو ديال البروفيزيون نيشان نمشيو للطابلو ديال البروفيزيون ونمشيو ناخدو الديمينيسيون 54,000 ناخدو الديمينيسيون نحطوها نيشان هاي 54,000 مع دائما كنشوفوا لي اوتر انفورماسيون عندنا الغوبري سور سوبفونسيون دانفيستيسمون الا مشينا لاوتر انفورماسيون غنلقاو الغوبري سور سوبفونسيون هاي عطاوها هي خصنا نقصوها هي ضروري تنقص هاي ناقص 20,000 من بعد كنقصو برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون هو فين غنجبدو هذا هو بري دو فونت ديال لي زيموبيليزاسيون
هو هذا داك الثمن باش تباع الحقيقي، الثمن الحقيقي باش تباع يعني 97,000 ونديرو 62,000 ونديرو 59,000. دوك الثلاثة هما اللي نحطوهم هنا باش فاش غادي ندفع هنا هادي العطاهم نحطوهم 218 218. صافي من بعد غادي نديرو ريزولتا زائد دوتاسيون زائد في ان ا ناقص روبريز ناقص برودوي سيسيون ديزونغليسيون يعطينا الكاف. من بعد غادي الكاف غادي نقصو لنا الديفيدون اللي حسبنا في داك الطابلو الاولاني اللي حسبنا في هاد الطابلو الديفيدون يعني نقصو الديفيدون يعطينا اوتو فينانسمون. صافي من بعد غادي نمشيو لاخر طابلو اللي هو طابلو دو ريسورس امبلوي ريسورس. في لي ريسورس عندنا اشنو عندنا في لي ريسورس عندنا اوتو فينانسمون. الاوتو فينانسمون اش كيساوي هو الكاف ناقص الديفيدون ناقص الديفيدون اوتو فينانسمون. من بعد هنا لي سيسيون اي ريدكسيون وموبيليزاسيون اش غادي نلقاو فيها؟ غادي نلقاو فيها سيسيون ديزوموبيليزاسيون سيسيون ديزوموبيليزاسيون انكوربوريل انكوربوريل وفينانسيير و ريكوبيراسيون سور كريونس موبيليزي. يعني اش غادي فين غنلقاو هادشي؟ لي سيسيون غنمشيو للبلاصه ديال في لو ترانسفورماسيون لي سيسيون عندنا ثلاثه ديال اللي بعنا ياك كناخدو البري دو فونت يعني غادي ناخدو هذا ديال الانستالاسيون تكنيك و ماتيريال ترونسبور يعني موبيليزاسيون كوربوريل يعني ندير 97,000 زائد 62,000 هو هذا اللي عطاونا 159,000 و تيتخ دو بارتيسيباسيون بعنا 59,000 هو اللي حطوه في سيسيون دو موبيليزاسيون فينونسيير 59,000. récupération sur créance immobilisée اللي غنجيبوها من الطابلو ديال الكريونس. شو الطابلو ديال الكريونس كناخدو لي ديمينيسيون غير ديال لي بري كناخدو لي ديمينيسيون ديال لي بري غناخدو 30,000 يعني هنا رجعنا 30,000 اللي كنا كنتسالو الناس هادو بري يعني كنقسطو كنتسالو الناس كنتسالو الناس كثر من عام يعني عطيناهم واحد 120 من بعد زدنا لهم واحد 50,000 وسط داك العام ردو لنا واحد 30,000 هنا غادي نديرو 30,000 هي اللي درناها. من بعد augmentation des capitaux propres et assimilés منين غنجيبو هاد augmentation des capitaux propres et assimilés فيها جوج فيها augmentation دي كابيتال فيها subvention d'investissement. كنمشيو للبيلون نمشيو للبيلون كلاس 1 غنمشيو نشوفو واش الكابيتال سوسيال واش تبدل عندنا فيه 110 مليون و100 ألف ولات عندنا مليون و400 ألف. هنا نديرو مليون و400 ألف ناقص مليون و100 ألف يعني شحال؟ 300 ألف هو اللي درنا هنا. هي 300 ألف ولكن عندنا واحد الحاجة تحتها عندنا بريم ديفوزيون اي ابور يعني 276 ألف ناقص 135,200 276,000 ناقص 135,200 يعني اش كنقصدو اوغمونطاسيون دو كابيتال يعني فلوس جداد اللي زدناهم للكابيتال فلوس اللي تزادوا جداد للكابيتال هما اللي كنقصدو بهم في هاد الحالة هادي. يعني هي 440,800 هاد 440,800 هي هادي هي إلا جمعنا هاد الجوج هادو إلا درنا مليون و400 ألف ناقص مليون و100 ألف زائد 276,000 276,000 ناقص 135,000 يعني درنا 276,000 ناقص 135,200 عطينا 140,000 زائد هادي ناقص هادي ناقص هادي شحال هي 300 زائد هاديك 300 يعني 140,000 زائد 300,000 هي 440,800 هي اللي عندنا هاي غنمشيو نلقاو 440,800. من بعد غنمشيو نديرو سوبونسيون دانفستيسمون هي 100,000 منين جبناها نمشيو عاوتاني للبيلون
قلبوا على سيبفونسيون اللي عندنا ان 2008 ما عندنا والو، 2009 عندنا 80,000، يعني ندير 80,000 ناقص الصفر يعني 80,000، هي اللي عندنا كاملة، هي اللي حطيناها. عندنا هنا حطينا 100,000، منين جبنا هاد 100,000؟ عندنا 80,000 ديال 80,000 اللي كاين عندنا هنا، زائد اشنو؟ زائد لي زائد الغوبريز، زائد الغوبريز سيغ سوبفونسيون. يعني حنا شنو كنديرو الغوبريز زائد داكشي اللي عندنا في البيرون، يعني غنديرو 80,000 زائد 20,000 ديال الغوبريز. ماشي غنديرو بحال ما غاديش نديرو غير الغوبريز اللي عندنا هنا، حيتاش هادي بحال اللي كنقصدو بها نقصنا من هذيك الغوبريز، هاد 80,000 نقصنا من هذيك الغوبريز، يعني حنا في الحق اش عطاتنا الدولة، هاد السوبفونسيون داكشي اللي عطاتنا الدولة، الدعم اللي مدعمة بها الدولة، عطاتنا هي 80,000، عطاتنا 100,000، ولكن نقصنا واحد 20,000 ديال الغوبريز، يعني شحال هي اللي حطينا هنا 80,000، لكن في الواقع خصنا نديرو حنا في الطابلو دومبلو غوسورس دخلت لنا في الواقع 100,000 اللي دخلت لنا، هي اللي حطينا هنا. من بعد عندنا اوغمونطاسيون دي ديت، اوغمونطاسيون دي ديت منين غنجيبوها؟ غنمشيو للطابلو ديال لي ديت اللي هما هادو، يعني شحال باش تزاد عندنا شحال الفلوس اللي جدينا عاد اللي جا من لابنو، شحال جدينا جديد، جدينا 300,000، هي اللي كنحطو 300,000 كاملة كنحطوها، هي اللي حطينا 300,000. وبعد صافي كنديرو لوطو فينونسمون زائد لي سيسيون اللي هذا زائد هذا زائد هذا، زائد l'augmentation دو كابيتال اللي هو 440 زائد 100,000 زائد 300,000 ديال l'augmentation ديال ثلاثة مليون و400 ألف و17 و680. من بعد غنمشيو لي زومبلوا، لي زومبلوا غنمشيو لأول حاجة هو لي زاكيزيسيون، لاكيزيسيون عندنا هنا ثلاثة ديال عندنا اكيزيسيون دي زومبيزاسيون انكوربوريل، عندنا اكيزيسيون ديال لي زومبيزاسيون كوربوريل، عندنا لي اكيزيسيون ديال لي زومبيزاسيون فينونسيير. منين نجيبوها؟ نمشيو للطابلو ديال لي زومبيزاسيون، طابلو زومبيزاسيون غادي نمشيو غادي كناخدو هادو لي زوغمونطاسيون اللي غناخدو، يعني اش غادي ناخدو؟ عندنا اش عندنا اول حاجة عندنا ديال انكوربوري، يعني ديال إلا مشينا لاكيزيسيون ديزيموبيليزاسيون انكوربوري، إلا مشينا للطابلو ديال الديزيموبيليزاسيون غادي نلقاو هو الفون دو كوميرس هو 20,000، غناخدو 20,000 هو انكوربوري، هو بوحدو ديال انكوربوري. من بعد غادي نمشيو ناخدو ديال كوربوريت اللي هو لي تيران مع لي كونستركسيون مع الانستالاسيون تكنيك مع ماتيريال تونسبور، يعني غناخدو 100,000 زائد 300 هي 400,000 زائد 130 هي 540 530,000، هي اللي غنلقاو هنا 530,000. 530,000 هو ليزومبيزاسيون كوربوريل. من بعد لاكيزيسيون ليزومبيزاسيون فينونسيير اللي هو 60,000، هو اللي عندنا تيتر دو بارتيسيباسيون 60,000. يعني منين كناخدو هادشي كناخدو من طابلو ليزومبيزاسيون لاكوموداسيون باش كنمشيو شوف لاكوموداسيون منين يمشي وناخدو كل واحد غادي نحطوه في البوست ديالو المتعلق به. هاد 10,000 تقولوا لي علاش هاد 10,000 ما حطيتوش، باقي غنحطوها غادي نمشي هي فري بريليمينير غنحطوها في لومبلوا، هاهي هاد 10,000 هادي غنمشيو نلقاوها هي هادي هي امبلوا اون نون فالور، هي 10,000 هاهي 10,000. من بعد هاد لوغمونطاسيون دي كريونس موبيليزي اش كنقصدو بها؟ هي لوغمونطاسيون ديال الفلوس اللي عطينا للناس اللي كنتساليو للناس اللي زدناهم الفلوس جداد، هي 50,000. كنمشيو كناخدو لوغمونطاسيون من لي بخي، نمشيو للطابلو ديال الكريونس، كنمشيو للبخي ايموبيليزي كناخدو لوغمونطاسيون غنجيو نحطوها نيشان 50,000. من بعد غنمشيو للغومبورسمون دي كابيتو، ما عندناش هاد الغومبورسمون دي كابيتو بروبر، امتى كتكون عندنا في الحاله فاش كنلقاو العكس، كنمشيو للكابيتال عوض تكون غادي نلقاو مثلا بحال الا غنقلبوا هادو مثلا نقولوا هنا 800,000 2009 كان 800,000 كانت عندنا 110 في 2008 ولات عندنا 800,000 في 2009، يعني عندنا غومبورسمون كابيتال بحال الا كنقصوا من الكابيتال ديال لونتربريز، يعني ما عندناش هنا، يعني حنا اصلا عندنا لوغمونطاسيون هادي ديال لوغمونطاسيون كابيتال
يمكنش نلقاو هنا اوغمونطاسيون دو كابيتال وفي نفس الطابلو نلقاو رومبورسمون امبوسيبل، حيت يا اما غنزيدو يا اما غنقصو، ماشي غنزيدو غنقصو بنفس الوقت، ميمكنش. ما غاديش تبان لنا في الواقع كاينه، دي امبوسيبل، مستحيل تكون. ملي غنمشيو للرومبورسمون دي ديت، يعني اش غنقصدو بهاد الرومبورسمون دي ديت؟ الفلوس اللي ردينا سميتو مثلا لابون كانت كتسنى شي حاجه ردينا عليها شي حاجه، عندنا 80,000. الا مشي فين غنلقاو هاد 80,000؟ غنمشيو للطابلو ديال اش؟ الطابلو ديال لي ديت، نمشيو للطابلو ديال لي ديت غنلقاو باننا كاين فعلا واحد الديمينيسيون ديال لي زونبخا اللي هو 80,000، هو اللي حطيناه 80,000. وهاد 10,000 راه قلنا هي لوغمونطاسيون ديال زومبيليزاسيون اون نون فالور اللي هي 10,000 اللي بخي بخينا هنايا. صافي من بعد كنديرو التوتال هاد الشيء، كنديرو هاد 660 هي هاد الربعة هادو، هاد 80,000 هاد 10,000 هو نديرو 660 زائد 80,000 زائد 10,000 وكما 750 باش نتحققوا بان هاد الجدول عندنا صحيح. هاد الجدول هذا واش عندنا صحيح ولا واش عندنا هادشي اللي درنا واش صحيح ولا لا. اش خصنا نلقاو؟ خصنا نلقاو بان الا درنا الفرق بين هذا، الا درنا الفرق بين التوتال واحد مع التوتال دو، خصنا نلقاو نفس الفرق اللي خصنا نلقاو نفس العدد اللي خصو يخرج لنا هنا، نفس العدد اللي يكون عندنا هنا، نفس الفارياسيون ديال الفون دو نفس. خصو دابا الا مشينا درنا الفرق بين التوتال واحد مع التوتال دو، خصني نلقى 667,680 الا درنا الفرق بيناتهم. الا جبنا كالكوليتريس ودرنا 1,417,680 ناقص 750 راه غتعطينا نفس الشيء اللي لقينا في الفارياسيون ديال الفون دو غورمون، غتعطينا 667,680. اللي بعد هاد الفارياسيون دو بوزوان دو فون دو غورمون 512,680 هي اللي عندنا هنا. ها هي نجيو نحطوها، هاد التريزورانيت هي هادي اللي غنحطوها 155,000 غنحطوها هنا. صافي ملي كاش كنديرو هاد التوتال هذا جينيرال هو هاد الفارياسيون اللي عندنا، هو هذا زائد هذا زائد هذا 750 زائد 512 زائد 155 يعطينا هذا، وهذا عاوتاني هو هذا اصلا. وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو، نتمنى يكون عجبكم، واخا طويل بزاف، طويل حيتاش مشينا بارتي شرحناها. الا كان شي تساؤل ولا ما فهمتوش شي بارتي في التمارين ولا عندكم شي تمارين نحاولوا نخدموا جديد، مرحبا نعاودوا نديروا شي حصه جديده. وشكرا على المشاهده والى اللقاء.